سويتوا والصياعر عزهم فوق السماء يخسى تقبل كل مراجل قبل ما تستقبلك ترحيب. قويتوا والصياعر عزهم فوق السماء يختال تقبل كل مراجل قبل ما تستقبلك ترحيب. صياعر والصياعر مجدهم متقدم وما زال يشد بمحزمه ظهر الزمان وما يعرف الشيب. خلقنا الله جنوب المملكة موت على العيال نصف أرواحنا من دونها من دون شك وريب. رجال الموت يوم الموت ما يبقى سوى رجال نموت الموت العليا ولا نحيا حياة العيب. ولا من هادعتنا المملكة نلفي لها بالحال ملينا ربعها الخالي مقابل كل ذرة ذيب. نجي للموت بالزامل وصف رجالنا ما مال على الفطرة مراجلنا ولا تحتاج للتدريب. توسعنا على أرض الجزيرة حل مع ترحال نسوق علومنا سوق العسيف وما نهاب الغيب. كأن الله موزعنا على أرض الديار جبال مثل ما وزع ملوك العرب كنده على الترتيب. نرسيها إذا جاها من صدوف الزمن زلزال ونرويها من إدمانا إذا جف البحر والشيب. خلق ربي ولد كنده وله في العالية من زال من أيام المهد لين اللحد والصيعري مهيب. ذبح حاله ولا من قال يا ابن الليث كيف الحال يشوش وينحر الغيمة ويجري من كرمه شعيب. تشب الأرض نتبخر سما نصبح سحاب ثقال مطرنا يجتمع في وبله الترغيب والترهيب. لنا باع طويل كل ما طال الدهر به طال يجور الوقت ولا ما يجور العلم كله طيب. ذخاير حرب يوم الذخاير من قلوب ابطال اشهاب يرسله ربي على من يعتدي ويخيب. ولو تتحول طيور الفضة والكائنات جمال يشل حمولها الصبية الصياعر ما عليه صعيب. إلى منا فزعنا ما بقى للمشكلة مثقال وإلى منا وقفنا ما تبقى بعدنا تعقيب. نطفي نار من ناره شررها يحرق الفنجان ونشعل نار طيب ما تعرف دلالها تسريب. ولا منا قدرنا ما بطشنا بطشة المحتال ولا منا جهلنا ما جهلنا وزنة التصويب. مجالسنا متاهيل الرجال ولو يشح المال يغيب المال لكن المراجل مستحيل تغيب. وإذا كان المجالس صدروا فيها رجال أعمال تفيض جيوبهم من كل شيء إلا علوم الطيب. تصدرنا القمم رغم الفقر وإنا رجال أفعال نغرف الطيب من جيب ونغرف المرجلة من جيب. تصدرنا القمم رغم الفقر وإنا رجال أفعال نغرف الطيب من جيب ونغرف المرجلة من جيب.